ماذا أوصى النبي صلى الله عليه وسلم ابنته السيدة فاطمة؟ جاء عن أنس رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للسيدة فاطمة رضي الله عنها: فما يمنعك أن تسمعي ما أوصيك به، أن تقولي إذا أصبحت وإذا أمسيت: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. فقولوا خلفي: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. قولوه بنية حسنة صباحا ومساء لله تبارك وتعالى. ومعنى ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين معناه لا تتركني يا ربي، أي تولني برحمتك، فإن من تخلى الله عنه هلك. نسأل الله تعالى أن يثبتني وإياكم على دين الإسلام العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.